حسام، انت شايف ان هو تجربته الاخيره في مجلس الاداره، شايف ان هي تجربه جيده ولا غير جيده؟ مش يعني انا ممكن اعتب على كابتن حسام شويه التصريحات الاخيره، هم. يعني على التصريحات الاخيره. لان انت ابن من ابناء النادي الاهلي، المفروض عارف القواعد اللي داخل النادي الاهلي، المفروض عارف المسؤوليه اللي على اي عضو مجلس اداره او على اي اداره. وهي طبعا المواقف الداخليه، هم. المواقف الداخليه. من انت وانت كمان طلعت اتكلمت وانت عضو مجلس اداره، يعني وانت عضو مجلس اداره انت ما اتكلمتش من حتى وانت ما بره احنا النادي. سمعنا اعضاء مجلس اداره كتيره جدا، او شفنا اعضاء مجلس اداره كتيره جدا في النادي الاهلي وطلعوا من مجلس الاداره كان عمر ما حد اتكلم برضه. بص يا كابتن، انا وموقف قريب جدا، هو كان مين اللي المفروض يطلع يقول الكلام ده؟ هو ولا كابتن سيد عبد الحفيظ؟ كابتن سيد عبد الحفيظ كان موجود وتولى لمدة 12 سنة نجاحات كبيرة جدا صحيح. محققها، يعني نجاحات على مدار 12 سنة، مظبوط. محقق نجاحات فعلية افعال وملموسة، يعني وليست اقوال يعني. وملموسة للناس، وملموسه. وملموسة للناس، برافو عليك. ومؤثر في المكان ده، وأثر بشكل كبير جدا. حتى في وقت خروجه الناس كتير استغربت، كان هو أولى واحد. لو أنا هطلع، لو أنا عايز مثلا بلغتنا كده بلغة الكورة أطلع أخبط في الإدارة، ده كان أولى. كابتن سيد كان أولى واحد يطلع يخبط. او الشاشات كلها كانت هتتفتح له. كانت صحيح. هتتفتح له، كان الناس حتى كمان بتضغط على الكابتن سيد. انا زي ما بقول لك، هو عارف مبادئ، عارف قيم النادي، داخل جوه الاداره، الاداره دي حاجه مختلفه تماما يا كابتن. طبعا. فبكلمك ان هو كان اولى واحد ان هو يطلع ويتكلم ويقول انا حصل معايا كذا كذا كذا. لكن هو زي ما خرج من الباب الكبير رجع من الباب الكبير، حقيقي. ورجع على مسؤوليات كبيره فانت جدا. بتعتب على حسام. طبعا، امم. لان انت المفروض انت متربي في النادي، انت عارف المفروض ابن الاصول النادي، النادي اه. وانت كابتن. انت شئت ام ابيت، هو التاريخ بيقول ان انت كابتن من كباتن النادي. بس خلي بال حضراتكم برضه عشان تبقوا عارفين الشباب اللي بيتفرج علينا او للناس اللي بتتفرج علينا، حسام شخصية محترمة جدا جدا جدا، وفوق لا لا الوصف جدا. يعني. ممكن يكون خانوا الوقت لا، اللي وابن اتكلم من ابناء فيه. النادي يا كابتن، طبعا وتاريخ وسيظل، خلي كبير. بالك، لا، وتاريخ كبير وتاريخ كبير حقيقي. داخل النادي، محبوب جدا داخل النادي. خلي بالك يا كابتن، لو واحد مش هيفرق مع الجمعيه العموميه ولا مع الناس اللي في النادي او مع الاعلام المنتمي للنادي الاهلي او جماهير الاهلي، لو ما واحد كانش غير حد كابتن ما كانش بقى، حد كانت الدنيا زعل، ما مشيت كانش حد زعل منه محدش خالص. خد باله اه اساسا. طبعا.